بقيتي علينا 40 ماتش على التوالي وحنا رابحين، 70 ماتش على التوالي وحنا رابحين. طحتي مع فرقه من ال deuxième classe، هي عرقاتنا. كنديرو مع ال première classe اشنو؟ كاين شي سيشيل، كاين شي بوروندي، كاين شي زوجو القمر تما، والو زعما ما كاينش. ها انت وحلتي، خاينا على الهضره. مالي وحنا، فين هي السنغال؟ فين هي الجزائر؟ فين هي مصر؟ مالي وحنا، مالي تفرشنا. تابعتي الماتش ديال اليوم، التعادل contre مالي، واش كانت خيبه امل من بعد هذا التعادل؟ ماشي خيبة امل، والفقصه ديال الامل. وهذا الركراكي وسوق ميت، باش جاب سايس وجاب الياميق والكتابة طلعات. والله ما غنديو كاس افريقيا. ها كنجيو نتعصبوا، كنشريو العصب بالفلوس. سير الركراكي ما كاينش اصاحبي، لا دفاع لا هجوم والو. واش الدراري تقاتلوا؟ شنو جايب؟ ما كاينش اللي كيتقاتل، شي حكيمي ما كاينش. ما لقيناش حلول. وما كاين لا حلول. مالي وحنا، فين هي السنغال؟ فين هي الجزائر؟ فين هي مصر؟ مالي وحنا، مالي تفرشنا. عطيني اخويا، ضيف ليا. واش حشومه هذا الجمهور يخرج من فقوس اصاحبي؟ راه تفقسنا من الاول تفقسنا. جايب ليا سايس ولا غندب اصاحبي، والله تغندب اصاحبي. جيبوا الكاس، الكاس، شي الكاس. ما يخرجش. ركراكي، كنطالبك تعوض لي التلفاز اللي مشات ليا. دابا التلفاز هذه شكون اللي شرا ليا؟ قول لي شكون اللي غيشري لي التلفاز؟ ها قول لي، مالي اللي غتشري لي التلفازه؟ شكون اللي غيشري لي التلفاز انايا؟ شكون معادل مع مالي اصاحبي؟ والله تا غندعيك، والله ماشي شي تلفازه، الله ياخذ فيك الحق. وما بغيناش الجمهور يجي ياخذ سيلفي ويجي ياكل le petit four ولا لا يجيو يشجعونا. هما جمهور حطوا مع كريتهم، هما جمهور 90 دقيقة هما كيغوتوا، 90 دقيقة هما كيشجعوا، 90 دقيقة هما كيصفروا. هادشي راه ما كيبشرش بالخير اصاحبي. راه ما لاعب مع نيجيريا، ما لعبتي مع مصر، ما لعبتي مع جنوب افريقيا، ما لعبتي مع المنتخبات الكبار. اما اللي داروا لك هاد الحالة ما كايناش كره اصاحبي، تخربيق، تسنى penalty، centrage، او تهز بالراس، بوكشي، تخربيق اصاحبي. عندك نجوم العالم اصاحبي، effectif كيخلع. مع هاد الايام مع فرقه مالي احسن لاعب عندهم واقيلا هو ال capitaine كيلعب في الاهلي. فاش كدوي انت كيقول لك لا كتشوش عليه، ما كتشوش عليه. لا راه ما كاينش كنشوش عليه، راه كندويو. هادشي راه خاصو يوصل وخاصو يتسمع. راه حشومه Coupe d'Afrique منظم في تيرانك وما ديهش، راه حشومه. ومزيان ملي يتعادل دابا باش يفيق واحد شويه. اللهم يتعادل دابا ولا يبقى يربح بالتساطيح ودوز deuxième tour يقصينا بكري. فيق معنا الله يرحم لك الوالدين، راه عندك l'effectif، عندك الاجواء، عندك الجمهور، عندك تيرانات، عندك كل شيء، ما خاصك شي حاجه. اللعابه ضارب معاهم 4 سنين، كتعرفهم كيعرفوك. وفيق معنا شويه، بركة من العشوائيه. واش حنا نبقاو نربحوها بالتساطيح ونسونطريو وتهز بالراس وضرب؟ التخربيق هذا صاحبي حشومه وعيب وعار صاحبي. انتم انا تشوني، الله يرحم الوالدين. هذا هو اللعب اللي غتلعب به الركراكي والركراكي. وفيق شوية معانا الله يرحم الوالدين. واش حنا مالي في بلادنا وحنا الجمهور ديالنا وكل شيء تعادل؟ هذا هو اللعب اللي عندو به كاس افريقيا. واجمع راسك شوية الركراكي وخدم معنا التكتيك ديالك، حرك شوية الملفات الله يرحم لك الوالدين لا بغيتي نزيدو لقدام. دابا حنايا امام الجمهور ديالنا، عامل الجمهور، عامل ال terrain، الجماهير داخله، كلشي تيشجع من ديورهم، وانت ما درتي حتى حاجة لحد الساعه. غنتعادلوا مع مالي وحنا في الدور الاول، غنتعادلوا مع مالي. غنبقاو نقلبوا على الحسابات دابا. الله يرحم لك الوالدين الركراكي، خدم معنا الماطر ديالك شويه. وسط الميدان ما كاينش، وسط الميدان ما كاينش الناس التكتيكي بتاتا، مش الناس اخي الركراكي. لذلك هذه رسالة للركراكي، جمع راسك شوية معنا، خدم معنا شوية الماطر ديالك، تقاتلوا معنا على التولي الله يرحم الوالدين. واش هذا هو اللعب اللي عنده في كاس افريقيا؟ الله جاوبوني انتم، حنا ما تعرفوش كره، هذا اللاعب عنده كاس افريقيا؟ ولد سيدنا دخل ال terrain، شرفكم، كبر بيكم، دخل حتى ال terrain، عطى الانطلاقه. واش هذا؟ وحمروا الوجه ديال سيدنا الله يرحم الوالدين ودير ولده. الناس راه كبروا بيكم، راه الناس راه شرفتكم، ولكن الا بقيتوا على هذا اللعب هذا راه ما نشوفوا حتى شي حاجه. راه حنا مشينا وسط الميدان، حنا اللاعبين باقي دايخين، باقي بزاف ديال الحوايج ما شفناش. فلذلك كنطالبوا منك انك ريح التعادل اللي درتو مع مالي وجلسوا الله يرحم الوالدين وراجعوا الحسابات ديالكم، راجعوا الاوراق ديالكم الا بغيتونا نزيدوا قدام في هاد la coupe هذا. راه عندنا فرق كبيرة اللي تتقاتل، راه كاينه السنغال، كاينه الكونغو، كاينه الكوت ديفوار، كاينه الكاميرون، نيجيريا، جنوب افريقيا. راه الناس راه تزيد تقاتل على التوني وتقاتل. السلام عليكم. اللي توحش ال calculatrice يجبدها. علاش؟ حيت باش نبقاو الاولين، نبقاو لاعبين في ال terrain، راه ما خصناش نخسروا الماتش الجاي ولا نتعادلوا. خاص تربح، حيت تقدر تتعادل مع زامبيا يولي عندك خمسة النقاط. هو مالي تربح جزر القمر بكثر من جوج ديال البيوت، هذا الفرق، ونولي مكلاسين حنا الثانيين. المهم الى المنتخب الوطني المغربي كان في المرتبة الثانيه. غيلعب في مركب محمد الخامس مدينة الدار البيضاء. الا تاهل في المرتبة الثالثة غادي يلعب في مدينة طنجه، وإلا بقى الاول غادي يبقى هنا في المركب الرياضي الامير مولاي عبد الله. Mention spéciale public، الجمهور كان رائع صراحه، عجبنا الحال داكشي اللي شفناه كامل، كلشي هنا كان كيهضر على الجمهور. شكرا لكم بزاف. Calculatrice ديال التليفون حتى هي خدامه، حسبوا عندنا اربعة نقاط، خصنا نكملوا سبعه. هادشي اللي كاين. Bonne chance l'équipe nationale، برافو على اللعابه، راه ما قصروش. الدراري، الله يجازيكم بخير، بلا ما ديروا الامل ديالكم على هاد كاس افريقيا، باش ملي تقصينا ما يبقاش فينا الحال، لانه دابا المشكل فين كاين؟ هو مالي. ما لعبناش مع السنغال ولا لعبنا مع نيجيريا، مالي يا صاحبي، مالي. مش انا اللي طلع لي الدم واللي عصبني هو انه كنجيبوا الاعذار بزاف، كنبقاو نقدموا بزاف ديال الاعذار. شحال من واحد كيبان لي هنا في les réseaux sociaux وكيدافع على وليد. المشكل كيدافعوا على وليد، لا حق الجمهور، لا حق هادي، لا. واليوم راه كان الجمهور، باش نكونوا صريح، اليوم كان الجمهور. وديما كنشوف الناس في les réseaux sociaux ديك اللعيبة ديال راه عنده ما يقول، ما كيبغيش يدوي. حقه والواد بلاتي ريال راه حقه، راه المنتخب خاصنا ندعموه، خاصنا. خويا انا متشائم، صافي، هذا الراي ديالي. انا متشائم، انا متشائم من الاخر. يعني هادشي فكرني في كوت ديفوار 1-1 مع الكونغو، الكونغو الديمقراطيه. لا حكا راه هذوك المنتخبات حيت هما صغار راه كيرجعوا الطوبيس. بوتسوانا مع السنغال ما رجعوش الطوبيس وانتصرت السنغال ب 3-0. نيكولاس جاكسون اللي كيقولوا ليه نيكولاس جاكسون ماركا جوج بيوت وبالطوبيس ديال بوتسوانا. لا الجمهور بزاف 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 والو. ومشكل حتى الاداء ديال المنتخب، واخا يقول لك لا الاداء ديال المنتخب، ما نجيكم من الاخر عيان من الاخر. انا بانت لي محاولة وحده اللي واعرة في الشوط الثاني هي ديال النصيري وال changement، وناحي ودياز هما اللي كانوا واعرين في ذاك الماتش، باش خرجهم لدرجة ان اوناحي براسو تصدم، قال لك واش انا اللي غنخرج؟ وبلاص ما يخرج السيباري اللي ما دار والو في هذا الماتش، مخرج هي اوناحي ودياز. وخاصنا ندافعوا على وليد الركراكي، سير خاصنا نقولوا ليه لا راه الجمهور اللي فيه ال défaut، لا حق الطوبيس، لا راه كيرجعوا لك ال défense، كيرجعوا لك حقه. وملي لعبوا مع لا ملي غنلعبوا مع السنغال، لا راه حقه الواد، راه هما راه كيفتحوا اللعب وراه غادي نماركيو. كيفتحوا اللعب، ملي غيجوا هاد الفرص اللي جاو المالي ما غيزقلوهمش. راه تعتقنا في هذا الماتش وصافي. السنغال الا جاو هاد الفرص ديال مالي اللي جاوها اليوم في الماتش، والله لا عتقاتك. تقول لي انا اللعب المفتوح، حسبي الله ونعم الوكيل.